رضي الله تعالى عنها وعن الأمير الشهيد من حق بني قال سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه وعلى جميع ملائكة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذرياته وعلماء أمته أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل وعادى دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.